السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء. أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة هنكمل الحلقة اللي فاتت عن كوارث النمل الأبيض داخل البيوت. كويس؟ وإيه هي العلامات اللي بتخليني أنا كمهندس مكافحة حشرات أعرف إن البيت ده مصاب بالنمل الأبيض، وإزاي أشخص بالظبط النمل الأبيض إزاي دخل البيت. كويس؟ فلازم نكون يكون رد فعلنا سريع، نكون عارفين النمل الأبيض، ونكون عارفين الأمارات أو العلامات التحذيرية اللي هو بيسيبها لنا، بيقول لنا أنا موجود. يبقى حضرتك لما تخش البيت بعد الإنشاء علشان تشخص حالة وجود إصابة حشرية بالنمل الأبيض، هو أساسا بيسيب لك علامة إن هو النمل الأبيض لو موجود في المكان بيسيب لك علامة بيعرفك بيها إن هو موجود. كويس؟ المفروض أنت هتمشي على العلامات دي وتفحص البيت جزء جزء، ما تسيبش منه جزء، خصوصا الأماكن اللي فيها أجزاء خشبية، مكتبة، فريم باب، فريم شباك، باب شقة، باب غرفة. الأماكن دي لو هو موجود أكتر، دي أكتر أماكن هيبان فيها. الخشب بيطمعه إنه يظهر أكتر، يعني مادة الخشب أو المادة السليولوزية داخل الخشب دي اللي بتطمع النمل الأبيض إن هو يظهر ويبين علاماته لينا. وإحنا كناس متمرسة بنبقى عارفين الإشارة دي جاية من النمل الأبيض، يعني هو بيعرفنا إن هو موجود. لما بنعرف لو هو موجود بنقدر نشخص هو دخل إزاي. كويس؟ عاوزين بس نفهم معلومة مهمة جدا، ويا ريت تكون يعني أغلبيتنا عارفينها، واللي مش عارفها يعرف، واللي عارفها يعرف غيره. إيه هي؟ يا جماعة النمل الأبيض دايما بيسكن في الدور الأرضي، مش بيسكن فوق في الدور التاني أو التالت أو الرابع. دي لو ظهرت بتبقى حالة بتعرف حضرتك النمل الأبيض دخل منقول من مكان لمكان. بمعنى إيه؟ بمعنى إن أنا دلوقتي ساكن في الدور التالت، كويس؟ ودخلت وليكن مثلا مكتبة خشبية أو دولاب خشبي. وارد جدا إن الدولاب الخشبي أو المكتبة الخشبية يكونوا أساسا مصابين، دخلتهم عندي الإصابة بانت أكتر وزادت واستفحل أمرها. فده مش ما يقوليش او ما يدينيش فرصه ان انا اقول ان النمل الابيض اساسا كان في الدور الثاني او الثالث. لا طبعا، هو دخل منقول معايا مع الاساس. كويس؟ يعني الاصابه الحشريه ما كانتش اساسا موجوده عندي في الجدران، في الارضيه، في الابواب، في الماده الخشبيه نفسها اللي في الدور او اللي في الشقه عندي جوه، لكنها دخلت مصابه من مكان لمكان، عشان بس نبقى متفقين وعلشان نبقى عارفين احنا بنقول ايه. لكن تقول لي ان او تقنع العميل وتعمل له غسيل مخ وتقول له ان الاصابه الحشريه دي موجوده عندك في الجدران، ما تجيش، العقل ما يصدقهاش. دي حاجه من اتنين، يا اما حضرتك مش عارف تشخص صح، كويس، يا اما حضرتك مش عارف المعلومه صح. وفي الحالتين ده فشل في المهندس. اولا لازم تبقى عارف الاصابه الحشريه اللي انت هتشتغل عليها. تاني حاجه تعرف التشخيص صح. تالت حاجه اسلوب كلامك بيبقى مقنع علمي، ورقه وقلم، 1+1=2. كويس؟ ما ينفعش اقنع العميل بغلط، لان العميل اساسا مش عارف، وده وارد عند كتير من العملاء ان هم اساسا مش عارفين يا جماعه. فانت ما تجيش تدله على غلط. ليه؟ لان لما حضرتك تدله على غلط يبقى الراجل مذبذب، مش عارف، متردد. ضيف الى حضرتك لما واحد تاني يكون فاهم ويجي لنفس العميل علشان يقنعه بالصح، العميل خلاص بيكون خلاص معمول له غسيل دماغ اساسا من المهندس الاولاني اللي هو اداله غلط،
او اداله معلومات ارشاديه غلط. فانا مهما قلت له، انا كلامي انا اللي مش هيبقى مصدق عند العميل. شفتوا؟ ده جه من ان مهندس مش عارف تشخيص الحاله اللي قدامه، ادى معلومات غلط لعميل، اقنع العميل بالكلام غلط. فانا مهما قلت للعميل وصححت له من معلومات، هو عنده في ذهنه ان المهندس الاولاني قال له 1 زائد 1 بيساوي 2. يبقى انا مهما اتكلمت مع العميل وقلت له حضرتك الكلام ده غلط، هو هيبقى متردد العميل ما بين الكلام الاولاني والكلام الثاني. طب انا اصدق مين؟ ما هو انا اساسا مش عارف. انا بكلمكم كاني عميل، كويس؟ فانا مش عارف في موجود في موجود نمل ابيض ولا مش موجود. ده نمل ابيض ده الاولاني قال لي فيه وبيسكن في الدور الثاني، بيسكن في الدور الثالث، ده ممكن كمان يطلع لي السطح ويسكن فوق. والراجل التاني بيقول لي ان النمل الابيض ما بيسكنش في الثاني والثالث، ده هو اساسا بيئته في الارضي. فشفت حضرتك الكلمه اللي انت قلتها عملت بلبله قد ايه؟ قيس بقى كل العملاء على كده. يعني العميل ده هياخد الكلمتين ويقولهم لعميل تاني وثالث ورابع. خدوا بالكم ان الاصابه او النمل الابيض هيظهر عندكم في الدور الثاني والثالث، ده ظهر عندي. فانت بتعمل بلبله بدون داعي. عارف قول عارف، مش عارف قول انا ممكن اسال، ده مش عيب. انا ممكن اقول انا مش عارف، مش عيب فيا، بالعكس العميل هيقدرني. وبدل ما ياخد سيئه عند ربي ان انا قلت معلومه غلط واقنعت بيها عميل، لا حضرتك انا ممكن اسال في مهندس اعلى مني او افهم مني هيدلني على الصحيه. دي مش هتنقص منك، بالعكس دي هتزيدك احترام عند العميل. وانت دور وابحث واقرا واتعلم، نفذ مره واغلط، نفذ الثانيه وغلط، الثالثه هتثبت معاك المعلومه. انا لما اشتغل بالمعلومه بايدي، سمعتها فهمتها طبقتها بايدي، مش هنساها. بالعكس انا لما بطبق مره واحده واغلط واطبق الثانيه واغلط، الثالثه عمري ما هغلط فيها. بس اعرف واتعلم واقول كلمه ثواب، لان الكلمه اللي بتخرج مني يا ثواب يا خطا، ياخد عليها ثواب كويس، لا يا اما بقى اخد عليها بقى سيئه. كويس؟ يبقى الكلام ما قل يعني خير الكلام، سبحان الله ربنا فهمنا خير الكلام ما قل ودل. اقول كلمه على قد اللي بيتقال، والكلمه اللي بتخرج مني انا بقى كفاهم. يعني انا بتكلم دلوقتي بلسان واحد فاهم، كويس؟ فالكلمه مني للي قدامي هيبقى خلاص راجل منتبه منصت، كويس؟ الكلمه تخرج مني ليه خلاص الراجل استوعبها تماما، وفين وفين بقى حليني بقى انما انت تقدر تخرجها منه تاني. يعني هو خلاص بقى اقتنع بيها حتى لو هي غلط، لان العميل يا جماعه مش فاهم، دي مش شغلته. هو جايبني ليه؟ جايبني عشان انا متخصص، فالكلمه اللي حضرتك هتقولها امين بدون تفكير. امين ليه؟ العميل اساسا يعني عنده مشاكل من الاصابه نفسها. يعني كون ان عنده نمل ابيض في المكان بتاعه والمكان بتاعه صارف عليه فلوس كتير ويظهر فيها اصابه بالنمل الابيض، دي مشكله. في اكتر من العميل يقول لي لا انا مش هسكن في المكان ده تاني، زهق. يعني لا بقى انا اصرف وادفع الفلوس دي كلها في مكان ويطلع فيه نمل ابيض، كويس؟ فهو روحه معنويه بتبقى في الصفر. ما اجيش انا كمان ازود ضغط عليه، مع ان الموضوع ببساطه حضرتك المكتبه الخشبيه اللي انت دخلتها ديت، كويس؟ او الدولاب الخشبي اللي دخلته ده خرجه تاني من الشقه، لان خلاص النمل دخل فيه، خلاص النمل دخل فيه، كويس؟ وبدا يحلله من جوه. يعني هتبقى الماده الخشبيه دي هتبقى خشب ونشاره نازله في الارض، بودره نشاره كده هتلاقيها في الارض. ولو حضرتك بالليل في الهدوء في السكينه مش تسمع اي صوت وقربت من الدولاب ده او المكتبه، هتحس بالصوت خروشه النمل الابيض او الصوت بتاع اسنانه وهي بتبدا تطحن في الخشب. ده دليل ان النمل موجود جوه المكتبه الخشبيه او جوه الدولاب الخشبي اللي انت دخلته الشقه بتاعت حضرتك. لكن الشقه بتاعت حضرتك امنه تماما، ما فيهاش اي مشاكل.
كويس. انت دلوقتي طمنت العميل ان الاصابه مش في الشقه عندك، الدولاب مش مهم، الدولاب مش مقدور عليه، الدولاب ممكن ارميه بره، خلاص اجيب غيره، الحق قبل ما المشكله تستفحل امرها وتزيد. لكن ما تجيش تقول له ان الشقه بتاعتك كلها هي اللي مصابه. طب ان الدولاب والمكتبه وقدرنا عليهم وخرجناهم بره الشقه، طب الشقه اعمل فيها ايه اللي دفعت فيها كل فلوسي؟ خد بالك من الكلمه اللي انت بتقولها، خد بالك ومن واقعها على العميل، لان وارد انه يكون واحده ست مش راجل، فالكلمه دي كبيره جدا عندها، ان هي صرفت مبالغ كبيره، ممكن تكون فيلا كبيره دورين، تيجي حضرتك ببساطه تقول لها ده النمل في الدور الثاني. الدور الثاني انت ده ايه؟ انت بتتكلم ازاي اساسا؟ الاصابه لما تلاقيها في الدور الثاني ببساطه حاجه داخله جديده على المكان، يا دولاب اي حاجه خشبيه دخلتها مصابه، تخرج تاني المكان وخلاص. لكن الدور الاولاني اتعامل معاه، ما بقولكش لا، بقيته الدور الاولاني. هعرض على حضرتك دلوقتي صور تمام بتدل وجود النمل الابيض. لازم تبقى عارف، لازم تبقى متمرس، لازم يكون رد فعلك سريع وسليم، لازم تكون صادق في معلوماتك، عارف قول، مش عارف ما تقولش. الكلمه امانه، الكلمه امانه، يا تاخد عليها حسن عند رب العالمين يا تاخد عليها سيئه. كويس، لان الكلمه دي هتتقال، انت قلتها لي انا كعميل، انا الكلمه بتاعتي هقولها لاهل بيتي، اخواتي واهلي واصدقائي، ده المهندس قال لي كذا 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 كذا، ربيت عندي الخوف وربيت عندهم هم كمان الخوف. اخ ده انا ساكن في الدور الثاني، انا كمان ده انا ساكن في الدور الثالث، اخ ده انا خايف لا يكون عندي نمل ابيض. شفت الكلمه بتاعتك الصغيره البسيطه عملت ايه؟ لازم تكون عارف وواثق من اللي انت بتقوله يا ما تقولوش. كويس. حضرتك انا اسف، ممكن بس اسال المهندس اقدم مني او اكتر مني حرفه او احترافيه وهيدلني على الصح ايه وهبلغ حضرتك. انا اسف ان الموضوع ده او المشكله دي جديده بالنسبه لي، فانا ممكن اسال واستشير وابلغ حضرتك. كويس. دي مشكله كبيره يا جماعه بنقع فيها، وانا نفسي وقعت فيها اكتر من مره، يعني بتكلم مع عميل هو اصلا مش منصت ليا، فبعرف على طول ان هو سمع من قبلي، وفعلا العميل بيقول لي انا فعلا سمعت من قبلك والكلام عكس اللي انت بتقوله. فلازم علشان اطلع من الموضوع ده مع العميل لازم افهمه ايه اللي انا بقوله، ولازم اديله علامات واشارات النمل بيعملها لي على الحيطه، بيسيبها لي على الباب. طب حضرتك عندك العلامات دي في الدور اللي فوق؟ ببساطه لا. طب ممكن حضرتك برضه عشان العميل برضه اخرجه من حاله الهلع اللي عنده، وعلشان اعمل فورمات للداتا او المعلومات اللي سمعها من قبلي. الموضوع مش عصبيه، والموضوع مش صوت عالي، لا. تعالى حضرتك معايا ببساطه وانا هدلك على الصح ايه. كويس. وفي الاخر حضرتك ليك انك تقتنع بكلامي او ما تقتنعش بكلامي. كويس. العميل بيخرج معايا وبيطلع فعلا بدله. شفت حضرتك في الدور الارضي احنا شفنا ايه وايه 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 وايه؟ ايوه، وشفت وصورت له واديته. طب نطلع مع بعض الدور الثاني او الدور الثالث او الدور ايا كان بقى الدور اللي فوق. في حضرتك احنا دلوقتي لفينا المكان عند حضرتك، في حضرتك علامات زي اللي احنا شفناها تحت موجوده عندك فوق؟ هيقول لي لا. ببساطه خلاص انا بقيت اعمل بقى فورمات للداتا اللي اسمها قديمه، فكلام المهندس القديم خلاص اتشال من دماغه وتحل محله كلامي او كلامي عن المهندس اللي هيتكلم. كويس. فبلاش نعمل رعب للناس، الناس مش ناقصه، ندل على الصح. احنا موجودين زي الدكاتره على فكره، احنا زي الدكاتره بنشخص الحاله اللي قدامنا وفق الظروف والبيئه الموجودين فيها، بنتعامل معاهم باكتر وسائل امنه للعميل. مش مفروض ان انا اجي ارش الموبيل بتاعي واديله ظهري ومع السلامه وهو بقى اللي يحصل فيه يحصل، لا طبعا. بيبقى لازم احنا نربي مصداقيه وامانه ما بيننا وما بين العميل، لان وارد العميل ده يجيب لي من وراه عميل تاني وتالت ورابع. ما نستهينش بالامر، الكلمه الضعيفه دي يا تاخد عليها حسنه يا تاخد عليها سيئه. تمام. يعني انت طول نهارك في شغل بتاعك هتاخد بقى حسنات كتير او هتاخد سيئات كتير. اسف ان طولت عليكم، بس كان لازم اقول لكم على المعلومات دي علشان برضو ما نقعش في اي غلط،
ونبقى عارفين احنا بنتكلم في ايه. النمل الابيض كارثه فعلا، كارثه فعلا بكل المقاييس. بس هي مش في الدور التاني والتالت زي ما كنا بنتكلم دلوقتي، هي دخلت في الدور الاعلى علشان الاصابه الحشريه دخلت مع حاجه. يعني في حاجه دخلت اشتراها العميل او دخلها بيته مصابه، كويس، لكنها لا، مش من اهل البيت، دخلت وارده على البيت. ببساطه ممكن اخرجها تاني بره او اعدمها وخلاص، المكان ببساطه ما فيهوش اي حاجه خالص. كويس. هعرض عليكم صور دلوقتي بتبين علامات النمل الابيض. طبعا احنا عرفنا الشغل على النمل الابيض بيبقى عامل ازاي. 3 مراحل. مرحله التخريم، لازم اخرم على العمق المناسب. طبعا احنا قلنا العمق المناسب اهم حاجه وانا بخرم، علشان اكتر الاماكن بخرم فيها يا اما سيراميك، تمام، واماكن يعني السيراميك بيبقى غالي مكلف عند العميل، فما ينفعش وانا بخرم التخريم بتاعي يبدا يكسر في سيراميك. التخريم بتاعي في مكان ثابت، ما هزش الاداه بتاعتي وانا بخرم، كويس، علشان ما اعملش مشكله في السيراميك والسيراميك يتكسر مني. دي حاجه مهمه جدا يا جماعه، لان السيراميك ده بيبقى غالي جدا ومكلف جدا. علشان اكسر واحده يبقى ممكن اخد كميه حواليها ومفيش نفس اللون عند العميل، ولو جبته هيجيبه اغلى من ثمنه، ولسه هيجيب حد تاني عشان يحط السيراميك يلزقه، فمشكله كبيره. فانا لما بخرم اخد بالي كويس جدا الدريل ما يبداش يتهز مني. يعني الولد اللي بيبدا يخرم يبقى ثابت، ما احركش الدريل منه علشان ما يتهزش، عشان لما يتهز هيبدا يعمل تكسير في السيراميك ده ويشرخه وبوظ السيراميك مني. اول حاجه قلنا مرحله التخريم. بعد كده مرحله الحقن، بحقن بالمبيد بتاعي في الفتحه اللي انا عملتها. بعد كده مرحله ايه يا جماعه لو نفتكر؟ مرحله ايه؟ غلق الاماكن اللي احنا فتحناها. يبقى 3 مراحل ما تنساهمش. المرحله الثالثه لازم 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 احترافيه وانا ببدا اقفل التخريم بتاعي، علشان لو البلاط بتاعي نفس لون التخريم او نفس لون الاسمنت مش هيبان. يعني النظافه لما اشوف المكان اللي كان اساسا متخرم من ثواني واشوفه في المرحله النهائيه ما اشوفش ان المكان ده او ما اعرفش المكان ده اساسا اتفتح. باين لكم برضو في الصور لما انا ببدا اقفل الفتحات بتاعتي المفروض ان هي ما يبانش اساسا ان المكان اتفتحت. ما اجيش اكسر واخرب عند العميل واسيبه وامشي، لا، ما يصحش، لان العميل اساسا هيربي عنده الخوف مني، مش هيجيبني تاني، مش هيرشحني لعملاء تاني. كويس. هعرض لكم دلوقتي صور المراحل كلها، وهعرض لكم صور لمرحله وجود الحشره وايه هي الاثار اللي بتدل ان الحشره دي موجوده، كويس، ولازم اخد بالي كويس هي دخلت ازاي. اهم حاجه يا جماعه عندنا لو النمل الابيض دخل في مكان مصاب، انا اسف، في مكان زي البيت او فيلا، دخل بناء على حاجات معينه لازم اقول لكم عليها برضو تعرفوها. لو في عندي تقفيلات مع المقاول، شوفوا وصلت لفين، مع المقاول بيعمل التقفيلات بتاعته وساب فراغات ما بين الازاز والخشب، ما بين الخشب والمحاره، تمام، الفراغات دي بيدخل منها النمل الابيض البيت عندي، بيمتد بقى، هو دخل خلاص. دي المشكله ودي الكارثه، ان النمل دخل ما بين الباب، ما بين الازاز، ما بين الخشب وما بين المحاره، كويس، دخل لان المقاول وهو بيقفل ما بيقفلش صح، ساب فراغ دخل منه النمل، او ساب حيز صغير دخل منه النمل، بدا النمل يزيد وينتشر من مكان لمكان، من مكان لمكان. فاحنا بناخد بالنا برضو. شوف احنا برضو مهندسين زراعه، لكن شغلك بيخليك تعرف شغل المقاول بيبقى عامل ازاي، شغل المقاولات، شغل المعمار بيبقى عامل ازاي، ايه هو تقفيل الصح وتقفيل الغلط. اهو العمليه اللي هوريها لكم النهارده او التمرين اللي هقوله لكم النهارده دخل نتيجه مقاول قفل البيت غلط، قفل الباب غلط، ساب فراغ، الفراغ دوت دخل منه نمل. ليه؟ لان برضو المقاول لنفس المكان ما تعملش صح. المفروض المكان قبل الانشاء
احنا قلنا في رشتين هامتين بيترشوا قبل ما البيت يطلع، ما رشهمش، والمكان كان بيئة لوجود النمل الأبيض فانتشر. كويس؟ يبقى دلوقتي احنا عرفنا لو المكان مش مرشوش ومش متأمن صح، بدي فرصة للنمل الأبيض إن يخش المكان، زائد إن أنا كمقاول قفلت تقفيلات غلط، فبدي فرصة أكتر إن النمل يخش جوه البيت. لما أجي أنا أشخص أبقى عارف أفرز البيت حتة حتة، أشوف التقفيلات بتاعت الأبواب صح ولا لأ، تقفيلات البنى نفسها فيها بين العوازل مضغوطة ولا في فتحات دخل منها النمل الأبيض. لازم أكون ذهني صاحي، رد فعلي سريع، أعرف الإصابة الحشرية دي من إيه، المصدر فين. أنا ما يهمنيش أروح أشتغل على النمل الأبيض وأمشي وخلاص، لأ، لازم أعرف العميل علشان باله يرتاح، علشان باله يرتاح. حضرتك الإصابة دي دخلت عندك نتيجة كذا وكذا وكذا وكذا، وأقنعه بالحجة، أقنعه علشان أنا عارف صح، عندي داتا خلفية صح، واخدها من مهندس أقدم مني. كويس؟ لكن لو ما عنديش الحجة، ما عنديش معلومات، ما أقولش، ما أتكلمش. حضرتك أنا ممكن أبلغ المهندس بتاعي اللي أقدم مني وهو هيديني معلومات هبلغها لحضرتك، أو أن أنا أجيب المهندس اللي أقدم مني يشوف المكان وآخد منه معلومات، أو حضرتك تاخد منه معلومات على طول. أنا متشكر جدا وآسف جدا إن طولت عليكم، بس كان لازم أقول لكم على حاجات مهمة بنقع فيها في شغلي على النمل الأبيض أو الرمة أو الأرض حسب كان المسمى اللي عندك. كويس؟ فاعذروني، احنا دلوقتي برضو في الأول وفي الآخر داخلين نسمع معلومات أو نفهم معلومات، المعلومات دي ملهاش مقياس زمني، ما ينفعش على طول، يعني ما ينفعش أقولها بسرعة، فاعذروني، أنا آسف جدا وطولت عليكم، حقكم عليا. تمام؟ ده الجزء الثاني على النمل الأبيض داخل البيوت أو داخل الفلل. يا ريت لو سمحتوا بعد إذنكم من فضلكم ندوس إعجاب، يا ريت ندوس إعجاب، يا ريت اللي ما اشتركش في القناة يشترك، يا ريت لو سمحتم لو تكرمتم تشاركوا الرابط مع الغير علشان الفايدة تعم وتاخدوا حسنة تنفعني وتنفعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.